المرأة أساس أي مجتمع، وبنلاقيها في كل الأنشطة على مدار اليوم، من البيت للأطفال للعائلة، لا حتى الشارع وأماكن قيادية كبرى. لكن لا زالت في بعض المواضيع بتلاقي انتقادات ومعارضات من البعض، ومن هذه المعارضات أو المواضيع اللي بتلاقي انتقادات منها هي موضوع حلقتنا لليوم في وجهة نظر قيادة السيارة. طيب، برأيك المرأة بنلاقيها في كل أنشطة الحياة مثل ما ذكرنا، فمن البيت للعمل لأنشطة قيادية كبيرة لحاجات يعني ما عاد تلاقيش إنها في لها معارضة. ولكن عند موضوع قيادة السيارة لا زال البعض بيمانعها وينتقدها وتحس إنه حاجة كبيرة، فبرأيك ليش؟ لأن المرأة لا تستطيع القيادة. مهم. طبيعي، هذه حاجة معروفة منذ الأزل يعني. فقط إني ما بتصيرش إنها تسوق. إيش فقط هذا سبب خلاص يكفي. لا، السبب مش يكفي، لان انت هنا الحين حددت المرأة اللي بتتعلم او ان المرأة اللي ما بتقدرش تسوق، او احنا بنتكلم على شريحة واسعة من المجتمع اللي هنا النساء اللي بيسوقين واللي هم فترة كبيرة لا زالت بتلاقي من بيعارضها حتى لو هي ماشية طريقة ماشية في 70 ويقول لها 70. فايش القصة؟ يعني هي مش متعلمة، هي انسانة خلاص ماشية وبتسوق، فبالتالي بتلاقي معارضات، بتلاقي شخص بينتقدها. ليش؟ أولا أحب يعني أركز على موضوع السبعين دائما يذكروا السبعين لأنه أكبر أكبر خط عندنا تقدر تروح تتعلم فيه. فأكيد ما حد يقول لك روح اتعلم وأنت ما تعرفش وأنت تعرف تسوق، لأنه غالبا ما نشوف زحمة ويطلع بداية الزحمة هذه مرة ماشية بطيء وهي في خط سريع ما تكون بتدور لها ساعة أو أسبوع. طبيعي إني تلاقي انتقاد كبير والمرأة نرجع لأني ما تعرف تسوق لا خلاص. طبيعي. طيب انت ذاحين بتقول لي المرأة ما بتعرفش تسوق، من اي ناحية انت تستلم هذا الموضوع؟ يعني هي ما بتعرفش تسوق، هذا نساء مبتدئات في التعليم السواقة، يعني مش محترفات. في القانون ما بيجرمش المرأة اللي بتسوق سيارة، وممنوع يعني مش ممنوع انه هو تقود السيارة، وعادي جدا. هو شوفي، بجانب إنه يعني ما تعرف السوق عيب. تخيل مرة بتسوق سيارة وأنت جالس عادي، جنبها. ايش فيها؟ كيف إيش فيها عيب؟ مش عيب، بالتالي يعني اللي يكون جنبها ابوها، اذا تكون وحدة عائلة يعني ابوها فقط الذي معها كبير في السن يجلس جنبها عادي، اخوها مثلا عنده مرض معين بيجلس له جنب، حتى اذا ما فيش حاجه مش مشكله. ايش الاختراع العظيم في سواقه السياره غير انها بتدوس بنزين وبتمشي بتتحكم بعجلة القيادة وبتركز في المرايات. ايش عاد الاختراع الجديد الذي مانعين فيه انه المرأة هذه لا تسوقش؟ أو ما ينفعش لأني بتختلط بالرجال، بتصير يعني مثلا تعبي بترول، بتصير عندي مهندسين تغيير زيت، يعني ميكانيكيين، مرور. هذا يعني والله أعتقد إني هذا جاء حرام ومسيئة يعني. يعني أنت فلت كل الأسباب وركزت على أن المرأة بتختلط بالرجل. ما هي بتختلط بالرجل في شتى مناحي الحياة، يعني حتى بالنسبة أنها بتصير البقالة بتشتري، بتخرج تشتري خبز، بتعبي يعني حاجات، بتعبي غاز، بتعبي. في عندنا قضايا كبيرة إذا تكلمنا عن المرأة وإيش اللي يجوز وإيش اللي ما يجوز لها، أو إيش اللي حاجات اللي تكون عبء عليها. فكده السيارة هي حاجة تكون سهلة لها، هي بتاخذ نفسها بتصير توصل مشاويرها، بتوصل عملها، حتى مثلا أطفالها بيكون زوجها أو رب البيت أو هذا مشغول، فهي بتوصلهم. يعني أحيانا بتحدث حالات طارئة وبيمرض حد في البيت، يعني إذا كان حتى زوجها في البيت فقط، فمن غير شر بيحدث حاجات جدا طارئة، فبتضطر إن هي تنقذه. فأنتم ماسكين إنها اختلاط ما اختلاط، فأنا مش مقتنعة وما عنديش يعني اقتناع. حاول إنك تثبت لي وجهة نظرك هذه إنها على صواب. اصلا انا مش اثبت وجهة نظري، لانه انا لو بس بمجرد ما اتخيل انه المرأة بتسوق والرجل جالس جنبها مقعلل ولا جالس هكذا جالس جنبها كذا، ايش من رجال هذا جالس ومخلي مرته تسوق؟ ما ينفعش المرأة تسوق اصلا. اول شيء اختلاط، ثاني حاجة ما تعرفش السوق، ثالث حاجة المرأة اساسا يعني ما مش قادر انا اعلق على الموضوع. أنت مش قادر تعلق على الموضوع، لكن ما ننساش إنه الإسلام قديما ما جرمش حتى الحاجة هذه، لأنه النساء قديما كانوا يطلعين فوق الإبل وينتقلين من مسافة إلى مسافة، أو السفر من مكان إلى مكان، فما جرمهنش الإسلام. يعني من أنت كمجتمع لما جيت تنتقدها وتقول لها ما يصلحش هذا الحاجة، هذا عيب؟
لأنه مش عيب، ما عيب إلا العيب مثل ما يقولوا، مش عيب وفي القانون متاح مثل ما ذكرنا وعادي جدا. في الإسلام كذلك متاح، وما بش حاجة بتحرم هذا الشيء، لأنه ما بش حاجة بيفعل أنها مخلة مثلا أو تقلل من قيمتها أو تقلل من قدرها. اختلاطها بالرجل ما حيكونش فيها بهذاك القدر يعني القدر الكبير اللي مثلا نقول عليه لا ما يصلحش، عيب، لا حرام. والله لا حد الآن أنا ما بش عندي حجج واضحة أو اقنعتني ببرهان أو بدليل، أو حتى المشاهدين. هي بتقلل بأهل البيت لما تسوق السيارة. ايش قصدها بالحركة هذه لما تسوق السيارة؟ يعني ما بيش رجال في العائلة، ما بيش رجال في البيت يسوق السيارة، ما لكن لا على البنت هذه تجي تسوق السيارة وتخرج بها وتدخل بها. مش شرط. فمع احترامي الشديد أنا مش مقتنع. هو له وجهة نظر وأنا لي وجهة نظر، وأنتم كذلك أكيد لكم وجهات نظر مختلفة. ننتظر تعليقاتكم على الموضوع في منصات التواصل الاجتماعي الخاصة بنا في يمن انفورميشن سنتر.